سلام البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. مرحبا بكم معايا فيديو جديد على القناة، كيف ما ديما مع وصفات تقليدية ومغربيه بنينه وسهلة دغيا دغيا كتوجد. اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفة اللي كتعجب كبير وصغير، ما كاينش شي مغربي ما كيعرفهاش وما كتعجبوش. السفه. السفه كاين السفه العادية وكاين السفه المدفونه اللي كتكون معمره بالدجاج، وكاين اللي باللحم، كل واحد وشنو كيدير فيها على حساب. قبل ما نبداو ما تنساوش تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وخليوا لي في التعليق كيف كديروا السفه في ديوركم، واش كديروها بالشعريه ولا بكسكسو، حيت كاين السفه ديال الكسكسو. بالنسبة للمكونات كنديروا نص كيلو ديال الشعرية رقيقه. بالنسبة للماركه ديال الشعرية كتشوفوا نتوما اي وحده كتستعملوها ولا اي ماركة مناسبة لكم. وكنديروها تفور. اول حاجة شنو كناخدو السفه، كندهنوها بشوية ديال الزيت، كنفركوها مزيان بداك الزيت، كنحلوها وكنديروها تفور مده 20 دقيقة تقريبا. كيف ما شفتوا هنايا انا ما كفاتنيش في الكسكاس، مع كسكاس صغير شوية ما كفاتنيش، درت شوية حتى هبط، عاوتاني عاودت زدت داكشي الاخر اللي كان كملته. ومن بعد ملي كدوز 20 دقيقة تقريبا كنحطها كيف ما شفتوا، وكنضيف ليها واحد الكاسرونه كندير فيها شوية ديال الملحة وشوية ديال الماء، وكنبدا نفك بها هذيك السفه ديالي، وكنرجعها عاوتاني للكسكاس مده 20 دقيقة على حساب السفه. كاين اللي كطيب دغيا، كاين اللي كتعطل، غير هي ما تكثروش ليها الماء باش ما تعجنش ليكم. كنبقاو على هذا الحال حتى كطيب لينا السفه. كاين اللي كيقول لك لا 3 تفويرات لا 4، هي صراحة ما كاين لا 3 لا 4، على حساب الشعرية حتى كطيب لينا. عاد ديك الساعة صافي كنحبسو، بما انها ما طابتش. على حساب كاين الشعرية اللي كطيب دغيا، كاين اللي كتعطل، كل وحده وكيفاش دايرة على حساب الماركة ديال الشعرية. صافي كنفوروهم حتى كطيب، وخليكم مع الفيديو حتى الاخر ونتلاقاو. بعد ما طابت لينا السفه ديالنا، في كل مرة كنفوروها كنرشوها بشوية الماء ونفكوها بيدينا مزيان. من بعد كنزيدو الزبيب. بالنسبة للزبيب كيكون على حساب الكمية ديال السفه وعلى حساب الكمية نتوما شحال كتبغيو ديال الزبيب. كنكون déjà غسلته ومصفياه ومخليه كيتخضر مزيان، كنضيفوه مع ديك السفه وكنبقى نخلطو معاها، ندخلو معاها وكنديرو يتفور، كنديرو تفور اخر تفويره. وبالنسبة لاخر تفويره كنضيف ليها الزبدة. وبالنسبة للمرحلة الاخيرة شنو كنضيفوا شوية ديال السمن ولا الزبدة على حساب نتوما شنو كتفضلوا، وكنضيفوا سكر glacé حتى هو. يمكن لك تضيفي شوية القرفه الا بغيتي، انا ما كنفضلش ندير اضافه، كنبغي نضيفها حتى من الفوق باش اللي كاين اللي كيعجبو مذاق القرفه كاين اللي ما كيعجبوش على حساب. وكاينه واحد الاضافة انا كنديرها، شوف نتوما واش كتعجبكم. كاين اللي كيبغي الزهر المزهر، تقدري تزيدي واحد شوية ديال المزهر باش تجيك احلى. بالنسبة المزهر كيعطي واحد الطعم زوين، كاين ولكن اختياري، اللي بغى يديرو اللي ما بغاش يديرو ماشي مشكل. صافي من بعد كناخذوا الطبق اللي غادي نقدمو فيه ولا طبسيل ولا اي حاجة، كنحطوه فيها وكنقدموه في طبسيل عادي ولا على حساب نتوما شنو كاين. وصافي وهي السفه واجدة، سفه مغربية تقليدية. جربوا وقولوا الراي ديالكم، ولا عندكم شي طريقه خاصة ديالكم شاركوها معايا في التعاليق. وما تنساوش ديروا like وبارطاجيو مع صحابكم، وما تنساوش تشاركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. وبالصحه والراحة، كنتمنى يعجبكم.